تاعك مسكينه يخطفوها. مزية كنت حاب نسقسي واش راك سبانكو. وش بيها هذيك المراه شتا تبكي؟ الله مسكينه يا خو، ولادها مساكن خصهم هذيك l'appareil، عرفت ديك l'appareil اللي تجي في الودنين؟ اه تاع السمع. تاع السمع هذيك. شغل مسكينه versات 500 mille، عندها زوج مساكن باش يسمعوا بهم 18 مليون. هاك تشوف، طلعت عندي صباح مسكينه هكذاك شفتها كتبت لي commentaire. Normal يا خو، تحب نتعاونوا كاع نتعاونوا، انا واحد من الناس. محلوله محلوله سبانكو العز الغالي، كي قلتها كي اللي درتها خو. لا لا والله والو، non non، كاين كش حاجه نقول لك سبانكو بعث لنا واش كاين. Non خويا non، والله غير شوف كي قلتها والله غير شغل الدنيا وما فيها، واش بيه. ربي لي شاف. بنت بلادنا خو، راك شايف. راك عجبني خو، والله راك هكذا. والله غير بنت بلادنا ما كاش كيف. هذا شوف اوبيرا، هذا واش تلقى في قبرك يا خو؟ الخير. هاد الناس اللي كما يقولوا توقف معاهم وكما يقولوا تعطي لهم شويه بسمه في وجوههم، راك خدمت في قبرك خويا والله. تخليهم بك يهضروا، يخرجوا واش كاين في قلبهم، هذا ما كان. يطلعوا يهضروا واش كاين، يلقاو بلاصه وين يقدروا. هم كاع les lives طالعين، واحد فيهم يهضر في حاجه مليحه. انا يا نكون مليح يا نكون ماشي مليح، واحده من الزوج. اوبيرا jamais لعبت معاك جوله انايا. الله نروح ندير معاك جوله اخو، اروح الله تستاهل. اسمع، احكام ولا احكام؟ لا لا، ما انا قاع احكام غير مع قشيحه، non ما كاش احكام، non بيزعف عليا جد قشيحه. جيت بديت خلاص، هذا ماشي قشيحه، هذا سبانكو. ها ما عندي غير العائله تاع قشيحه. ميرسي احلام، شكرا دليله. هاي. ميرسي. L'équipe لازم نربحوها، لازم نربحوها l'équipe، تبادلوناش. معليش سبانكو ديالنا، وش بك les anciens. عبدال تحياتي لك العزيز الغالي. يحفظك يا العزيز العزيز. خاصها. خليك من les commentaires كاع ال social تما، خليك ما كدهم تاوعنا وتاوعك، خليهم كاع راهم هكذا. محمد ميرسي، كابلون ميرسي خو. ميرسي فون، الله يعطيك الخير خويا، شكرا. واش كجديد؟ واش راك داير فيها سبانكو؟ والله رانا هكذا يا اخي، كنت نسقم في الاستوديو تاعي، كملتو جهزت. ايه. راك فاهم، راح نعاود ان شاء الله نرجع بعد 10 ايام ان شاء الله نعاود. تعاود تفتح على 10 ايام؟ على 10 ايام نعاود شغل ندخل الاستوديو كذا من اه على 10 ايام، OK مليحه. ها الهضره، ها الهضره، هذه هي الهضره، eh bien. هكذا هكذا. Bien sûr. يا خو واش راح نقول لك، عيينا. وما تحلب حتى واحد، ما تدخل حتى واحد استوديو. لا لا وحدي. تدخل حتى واحد، تعود تجي عندك تما يبداو يشطحوا ويديروا التبهدايل كيما كان يدير ذاك اسلام. اسلام كان تفتح استوديو يدير دايرو غير هكذاك لصحاب فرنسا، اللي يجي يدخل يغني ويجي بال claquettes ويدخل يديروا حاله تما. انا دايرو لو اسمو، دايرو les lives، زعما ندير فيه les lives. Bien. نريكوردي، راك فاهم، نريكوردي غنا ولا عفسه، هذا ما كان، راك فاهم، الواحد يخدم شويه على روحه. مليحه مليحه، تستاهل، نتمنى لك كل خير انا والله تستاهل، تا قلبك مليح، والله قلبك مليح. الله ربي يحفظك. والله انا نقولها لك، انا تعرفني، انا في الوجه نهضر في الوجه، انا نقدر نقول لك هكا ماشي هكذا كيما الاخر نسربي لك، ونقدر نقولها لك bien، اقسم بالله ونقولها لك من القلب، والله راك خويا ما عندي حتى حاجه. صراو هكذاك غلطات صغار قدام. معليش normal، كيما يقول لك عادي، بصح انا قلبي راك تعرف كيفاش داير. يا خويا ça fait plaisir، احنا ماذا بينا نشوفوا ولاد بلادنا كاع. Plaisir partagé العز الغالي، هذا ما كان. هادي. زوجة قشيحه. ربحنا يا l'équipe. Toujours toujours، انا غير قشيحه اللي يربحني. اوبيرا توحشت الضحكه تاعك تعجبني. روحي اختي روحي روحي، تعجبني الضحكه وتعجبني نواضر، يعجبني كاسكيطه. روحي، الضحكه عندها مولاتها. روحي روحي اختي، خليك مع هاد الهضره تاع ال social ديالك. روحي روحي، خليك مع هاد الهضره الزايده. روحي نضحك لك وقت الضحك. راني نقول لك السيده هي مريضه، ولادها مرض، وسبانكو حيفتح استوديو، واش حاجه اللي حتضحك؟ لا اله الا الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. الله العظيم الله يجيب الخير بك. انا ربحتك سبانكو عم قشيعه، تحياتي لك خو. مازال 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 القدام، مازال مازال الوقت يا كابلون ميرسي خو. انا كون زعف نربحك خو. حتى انا والله ça fait plaisir، انا قاعد نحبهم يربحوني. انا والله هكاك plaisir، اللي نطلع معاه طلعت معاه plaisir، ماشي على يربحني ولا نربحو. غالي الغالي. العزيز خاوتنا يا عم L'équipe. قشيحه تحياتي لك عمو، ميرسي خو. تمني خوبيه تمني خوبيه، راه عندكم الحق. جدو كيلوتو شعرو المنزل ديالو عمتو هاكو ضربتوه باللي. اسمع وراه قشيحه ما بالك. والله ما على بالي، عندي بزاف ما شفتوش، يومين ولا 3 ايام ما شفتوش كاع، ما بانش كاع. اخر فيديو ديالو دخل طلع قال لهم راه ما رانيش في السجن، وتقولوا لي رحت للحبس وكذا وما رانيش في الحبس. كش واحد قال لك راح للحبس؟ والله ما قالوليش انا، ما بصح قالوا. يكون راقد او عيان، يكون عيان، non. الله اعلم، او مريض dialyse. ميرسي ماي، كيفاه؟ dialyse يتعب parce que انا بصح اخر مره بصح قشيحه. مستر. نعيط له. سيتو عيط له يا خو. إيه بصح لو كان نعيط له، on sait jamais، التليفون ما يكونش عنده، يكون كش عندك شي واحد. هذيك الله اعلم يا خو. ايه، هذا هو المشكل. problème. Non. قالوا لك راهم signalé، هم signalé. ايه، م signalé على بال في ال compte القديم، بصح دار compte جديد فيه les lives، داروا له ال cadenas، ما يقدرش ما يطلع. عنديش انا اللي ما نطلع معاه. ولا نقول لك حاجه. قشي على العزيز الغالي، ن risquer نعيط له، ما كانش يهضر واحد اخرى دقيقه، parce que بدلت التصويره في الواتساب. تحياتي ليه. l'équipe، البوكس. شكرا شكرا. déjà même هو هكا ما يحلبنيش. راهو في الحبس هو. علاش انت اللي ديتو يا الطحان؟ راهو في الحبس ها. même دوكا قالوا لي عليك انت بلي راهو في الحبس. انا في الحبس، قشيحه في الحبس، كاع رانا في الحبس، رانا وسبانكو راهو. même انا كي غبت، والله même انا كي غبت عام ونص قالوا لي كنت في الحبس يا اخي. آي آي. والله. ما بديش دير عليهم ساكن. انا واحد طلعت الحماره تقول لهم ال live تاعو coupé، ما يزيدش يلعب les lives، ونحاولوا les comptes وطيروا له les comptes. هذا اللي تحكي عليه انا نكرهه في الدم يا اخي. موسخ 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 موسخ. سبانكو العزيز، تحياتي ليك خويا الغالي، الله يعطيك ما تتمنى. هكذا خو. صحيح، تعيش. غدوه على العشيه ولا اللي معاك خويا العزيز الغالي. ماشي مشكل يا اخي. ديروا له abonner، سبانكو يستاهل، تهلاو فيه، والله les hommes، والله قلبه بيض والله. لا انا شوف ونقولها لك سبانكو، اي حاجه كانت بيناتنا، انت العزيز، انت الغالي. هم جاو قالوا لي يلعب قادر. شكون؟ هم جاو قالوا لي يلعب. كيفاش قالوا لك لعب؟ انا والله ما تربحني، والله غير normal عادي. عندي بك واحد جوج طحاحنا حبيت نزبلهم قبل ما نهبط، راك فاهم، على بالك علاش؟ والله العظيم autrement راك تعرف تبقى معاك انا العز الغالي. تهلا لي سبانكو، صح، هيا روح. ماذا بكم ما تحشموناش مع هذيك ام محمد، ها ما تحشموناش. ها يا اخي انتوما même القوادين اللي راكم هنا، الله يجازيكم، صحاب الصفحات كاع، سيو عاونوا ديك المراه، سيو فرحوها، ماشي غير نشروا لها l'appareil. قال هاكي تقرقيبه، زيد يعاوني بها روحك. ورا المشكل، الدنيا ما فاينيه والدنيا رايحه رايحه، حنا عايشين فيها خطره واحده. علاش ما تعاونوش المراه؟ عاونوه عاونوه.